me tell you guys, these lips will last through anything. They last through anything. We're gonna do a burger test. There's no transfer. Okay، خلينا نجرب لكان. هذول ال Huda Beauty lip contour stains. هدى طلعت في منتج جديد اللي هو تخطيط للشفاف توش، اللي المفروض بتزحزحش مع اكل وشرب. جبت ثلاث الوان، تعالوا نجرب. ابلش في toasty brown. وهذول زي التوش، فلازم انكم دايما دايما تحطوهن هيك الراس لتحت. رح ابلش اخطط الشفاف، ولا اشي كثير سموث. هي حكت انه ممنوع ترجعوا تعيدوا كثير. بدي اجرب ازيد على الجناب. رح انتقل ل soft nude عشان ندمج كل شي مع بعضه. رح استعمل ثالث لون. حطيت gloss شفاف. زمان ما حطيتش هيك الوان على شفافي، وزمان ما استعملتش هيك lip combo غامق. The true test، رح نشوف اذا اللون بيطلع. Gloss اكيد رح ينقام، اما رح نشوف اذا اللون ثابت ولا لا. Oh my God، استنوا. Oh my God، oh my God. رح اشتري باقي الالوان اكيد، خاصة لكل وحدة بتعاني انها بتحط قلم تخطيط وبظلش ثابت، فهذول ثابتين كثير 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 كثير. ف yes، approved، حبيتهم كثير. Love you.